الكاتيجوري اللي غادي ندوزو لها دابا غادي نسميها سوان دو كور ايجيان انتيم. المهم غادي نبدا لكم باول حاجه هاد لو جيل دوش ديال دوف لو بازيك. عرفتو جاني واحد الوقت تالمون طلع لي فراسي كاع ديك لي جيل دوش بالروايح وهادو ديال فيكتوريا سيكريت وهادو باتان بودي وركس وهادو ما نعرف شنو هادو ما نعرف شنو. بغيت جيل دوش ديال الطفوله جيل دوش بازيك ما فيه شي ريحه في شكل كيغسل كيرطب كيدير الخدمه ديالو. هو هذا ديال دوف ما عندي ما نقولها. كتعرفوا الريحه دوف كتعرفوا ليدغاتاسيون ديال دوف سي لا باز. خديتو وكملتو كامل. هذا راه كبيره فيه 500 مل توب. عاوتاني ملي عاودوا طلعوا لي جيل دوش اخرين في راسي نعاود نرجع لهذا. انسيت عندي هنايا هاد لو كوماج ديال ريتوز. كتعرفوا هاد لا مارك هادي parmi لي مارك اللي كنحماق عليهم. جربت لي غام ديالهم كاملين. ما بريفيري هي هادي لا غام اللي حمراء. كنحماق على ديك لا غام فيها واحد الريحه يا سلام يا سلام. هي ولا غام حمام حتى هي توب مزيونه بزاف. من بلا ما نفتح هذا حيت غادي يبدا ديك الملح يطيح لي هنايا حيت باقي فيه في الجناب. هذا كيجي لداخل الملح وكيجي معاه الزيت وكتديروا به كوماج كيرطب كيخلي ريحه مزيونه ريان عادي. هذا توب. انسيت عندي واحد جيل دوش ديال ايف روشي. هادو ديك لي جيل دوش لي كونسونطري. نورمالمون كتبين فيه هنايا 40 دوش. انا ما حسبتش واش 40 اولا اكثر اولا اقل ولكن هذا بزيت الزيتون. بزيت الزيتون كتعملوا منه قطيره كيرغوي مزيان وفريمون كيدوز. شوفوا صغير فيه 100 مل ولكن تالمون لي كونسونطري كيدوز لكم مده طويله. واش غادي نعاود نشريه وي شي نهار تشاقلي نعاود نشريه زعما مزيون. ensuite عندي هنايا هاد لا كريم ابري ايبيلاسيون. كنت شريتها من ميركادونا. هي لا مارك ديال ميركادونا اصلا ولكن هذا راه كاين هنايا بعدا في طنجه كاين في فندق الشجره. كيتباع عند الناس اللي كيجيبوا داكشي ديال لاسبان. مزيونه كتيدغاتي المهم هما كاتبين هنايا كتيدغاتي كتونيفي كتعطل شويه النمو ديال الشعر كتكالمي. هادشي كامل فيها زعما صراحه الله. هادشي كامل فيها ماشي غاليه. كنت شريتها وقيلا شي 3 الاورو ولا 4 الاورو. راكم عارفين ملي كنديروا لاسيغ ما كتقدروش من موراها ديروا شي كريم ولا شي حاجه كتخافوا من ليريتاسيون. انا كنت كندير هادي لابو ديالي ما كتيريتا ما حتى شي حاجه كتبقى رطبه كتبقى مزيونه. دونك هذا وي غادي نعاود نشريه و جو فو لو ريكوموند. اي انفان عندي واحد لو جيل انتيم. هذا لا مارك كوملود اولا هذا يمكن السميه ديال لابوغاتوار. المهم هاد لو جيل انتيم كنت خديته من فارماسي في لاسبان حيت كانوا نصحوني به ابري الولاده. هذا بديت كنستعملوه حتى ولدت. كتحسوا براسكم كتغسلوا بالدواء كتحسوا براسكم كتغسلوا بشي حاجه ديال الدواء فهمتوني. هو كيخرج سو فورم د موس يعني سو فورم د الرغوه وكتحسوا به كيغسل كيخلي زعما ديك لا زون نقيه توب. زعما ريان نادير. هذا ان شاء الله اون فوا زعما نعاودو نسافروا الا مشيت لاسبانيا نشريه من لا فارماسي. ها هو بور البنات اللي انتريسي اللي حاملين ولا شي حاجه وقربوا يولدوا. هذا توب. فوالا ندوز دابا الكاتيجوري اخرى. الوغ دابا غادي ندوزو الكاتيجوري بارفان ديودورون بروم. غادي نبدا لكم بلي بروم ديال فيكتوريا سيكريت. ها هما. هذا كنستعملو في الصيف. الريحه ديالو خفيفه مزيون بزاف. وقيلا اول مره غادي نسالي شي سبراي ديال فيكتوريا سيكريت اول مره في الكونفينمون استعملتهم بزاف. وكاين هذا اللي بقيت كنحتال عليه حيتاش احسن واحد وعيت ما نقلب عليه. يمكن اديسيون ليميتي ما عاودش يخرجوه. كوكو صفاء باسكو صفاء ما كانوش كيعجبوها كاع لي بروم ديال فيكتوريا سيكريت وجات شمت عندي هذا وحماقت عليه وعينا ما نقلبوا عليه ما لقيناش مع الاسف تسالى. عرفتوا شحال بقيت وقيلا شي 3 سنين وانا كنجرجر فيه باش ما يتسالاليش ولكن تسالى. عرفتوا فيه واحد لو ميلونج ديال الريحه د النساء مع ريحه الرجال. عرفتوا داك الميلونج
ريحه واعره. ensuite عندي بروم ديال فوالا ديال The Body Shop، حتى هي مزيونه. هادي هي البري باقي لاصق فيها 139 درهم. هادي ابار لو كور كنت كنديرها ميم في الحوايج، في الهواء، في الفراش، كتعطي ريحه مزيونه. وكاين بزاف ديال لي سونتور في هاد لاغام هادي، و سي با شير بارابور لا كونتيتي، سي با شير. واش غادي نعاود نشريهم؟ وي بيان سور. ensuite غادي ندوز لكم لي ديودورون. عندي هادو عاوتاني، هادو بحال نيفيا، باينه ما غاديش نهضر لكم عليهم. هادو حتى هما شريتهم من لو سيت اي هيرب. توب، احسن ديودورون استعملتهم في حياتي. ما فيهمش الومنيوم، ما فيهمش بارابين، ما فيهمش كاع داكشي الخايب اللي ما خصوش يكون، ما كاينش في هاد لي ديودورون هادو. لو بري ديالهم رخيص، كنستعملهم انا وزوجي الماسون. كنستعملهم انا وياه اوني ساتيسفي الصراحه. فوالا هو يبان لكم الريزولطا. طب فيهم ريحه نقاوه مزيولين. كاين اللي ما جاش معاهم، مي حنا ما درنا حتى شي حاجه، دونك حنايا كنستعملوا فيه. ولا بروشين كوموند غادي نعاود نزيد نكوموندي منهم. كيكونوا دي بروموسيون بارفوا كيكونوا جوج بالبري ديال واحد. في لي ديودورون عاود عندي هذا ديال باليا. اش غادي نقول لكم؟ حتى هذا ما فيهش الالومنيوم. هذا كنت شفتو في واحد الجروب كيهضروا عليه، ريحته مزيونه ايتو، مشيت شريتو. سي فري ريحته مزيونه، ولكن انا قررت اخر مره نعاود نشري شي ديودورون سو فورم دو بشيت، حيت ما كنستحملوش. صافي انا ديودورون بور موا هو هذا، زعما هو اللي كيكون سو فورم دو رولون. مي هذا ما غاديش ماشي هاد لا مارك وماشي هاد الريحه. هذا مزيون بور البنات اللي كيديروا ديودورون هكا، مي انا هاد لا فورم هادي صافي ما غاديش نعاود نشريها. ensuite عندي هنايا دي بارفان لي ساليت. غادي نبدا لكم بعدا بنوكس. ساليت هاد بروديجيو لو بارفان. هذا فيه الريحه ديال هاد الزيت اللي حتى هو ساليتو. الا كتعرفوا هاد الزيت راه معروف، هاد الزيت كلاسيك ديال نوكس بور لو فيزاج، لي شوفو، لو كور. انا صراحه عمري استعملته في وجهي، مي كنستعملو سورتو في شعري وفي لو كور ديالي. كيهيدراتي، كيخلي ريحه مزيونه. جادور. هانتوما الدليل انني ساليتو كامل، وماشي اول واحد ولا ثاني واحد، ديما كنشريه. اي ديرنييرمون خديت لا فيرسيون اللي خرجت الاخرى، لا فلورال، مانيفيك، غزاله بزاف، هي اللي كنستعمل دابا. وساليت لو بارفان ديالو. ها هو هذا بارفان ديال الصيف 100%. فوالا هذا بارفان بور موا، هذا بارفان هذا ملي كنشمو كنتفكر الصيف. دونك هذا كل صيف كنعاود نشريه. غزال. بجوج بهم شريتو من بارافارماسي. سينون البنات انا نخلي لكم في لا باغ دانفو، نخلي لكم لي بارافارماسي اللي كنشري منهم، كونتا البنات ديال طنجة ولا هذا يقدروا يستافدوا، حيت عندهم دي بري ريزونابل. ensuite عندي هنايا لي بارفان لي ساليت. هذا بلاك اوبيوم، راه معروف، ما عندي ما نزيد نهضر فيه، ريحته واعره. وقيلا ما كاينش شي بنت ما شراتش هذا البارفان. هذا ريحته قويه مزيونه، غزال. هذا غزال. هذا كان عندي لو كوفري فيه الماسكارا و لو بارفان و روج ا ليفر. ساليت هذا والماسكارا والروج ا ليفر بيان سور ما كيتسالاوش. توب. واش غادي نعاود نشريه؟ وي. ensuite عندي هذا ديال جوي ديال جور، غزال. هذا حتى هو بور موا ايغال صيف سلاش برانطون ايغال سلاش ايتي. توب. ريحته خفيفه، ريحته كلاس، ريحته ريحه الورد، ريحه الانوثه. مزيون. هذا واش غادي نعاود نشريه؟ وي. اي انفان عندي هنايا لو بارفان ديال ايف سان لورون. هذا مانيفيستو. واش غنقول لكم؟ ما ساليتو حتى غفر لي الله. هو ماشي خايب، كان كيعجبني في واحد لا بيريود وطلع لي في راسي. وصافي واحد الوقت كنت غير راميه في الطوموبيل، ملي كنشوف شي ريحه ماشي هي هذيك كنجبدو كنرشو في الطوموبيل حتى ساليتو. واش غادي نعاود نشريه؟ جو نو بونس با. ريحته صافي، ريحته ما بقاتش كتعجبني. فوالا سالينا لي بارفان. دوزو لحاجه اخرى. غادي ندوز لكم الماكياج اللي ساليت. ما كاينش بزاف د الحاجات، ولكن كاين ما نوريكم. غنبدا لكم بهاد فون دو تان ديال فيت مي د ميبلين، معروف. هذا اللي فيه هاد العيبات بالزرق اولا بالخضر، هذا بور لا بو غراس حيت هو مات. هذا مزيون بور الناس اللي كيبغيو شي
فون دو تان ماشي ثقيل على الوجه، ما كيغطيش لي زامبيرفيكسيون اللي كانوا بزاف ديال لي زامبيرفيكسيون، خفيف بور تو لي جور. واخا انا جو سوي كونتر فون دو تان بور تو لي جور، ما كنديروش تو لي جور، مي هيدا الخريجات خفافين ولا شي حاجه. هذا رابور كاليتي بري توب، انا كنت خديته هو لونتي سيرم ديالو الفيتمين ميبلين حتى هو معروف كيغطي لي سيرن مزيون، ما كيدخلش في لي ريدول. دونك هاد لو كومبو هذا زعما بوغ الناس اللي عندهم ان بتي بودجي، بوغ البنات اللي عاد بغاو يبداو الماكياج، بوغ البنات اللي كيبغيو يديروا هادشي شاك جور وما كيبغيوش زعما يكون زعما ما يخسروش فيه الفلوس بزاف. هاد لو كومبو توب غزال. انsuite عندي هنايا واحد 4 ماسكارا. غادي نبدا لكم بهادي حيت هادي باغمي احسن لي ماسكارا اللي جربت في حياتي، باغمي لي ماسكارا فافوري ديالي هادي ديال كيكو. فوالا هاهي واعره. عرفتو نوريكم المشطه ديالها باش تفهموا. شوفوا شفتو كيفاش جات بحال محزمه بحال غادي تشطح. كتطلع الشفرين، كتعطي الفوليوم، شنو ما بغيتو. انا هاد بعدا كتجيني مع عجباني مزيونه. لو بري ديالها ماشي غالي، انا كنعقل ديما فاش كنت كنطلع كنلقى كيكون عاملين بروموسيون 3 اورو لي ماسكارا كاملين، كنت كناخذ منها ان ستوك اللي باقي لي لدابا، باقي لي شي 2 ولا 3 جدادين. دونك هادي توب. انsuite عندي هادي ديال ايسونس، راه معروفين. هادي كاينه الغوز، كاينه لورانج، المهم كاين بزاف ديال لي كولور. انا ديك اللي غوز كامله ما عجبتنيش، ما جاتش معايا، ما كنت كتعمل لي حتى شي حاجه واو الشفرين ديالي جيم با. مي هادي باغ كونطخ هادي عجبتني. ولكن واحد الحاجه عافاكم، هاد لي ماسكارا ما تستعملوهمش كل نهار، سينو غادي طيحوا الشفرين ديالكم. هادو د ايسونس كيطيحوا الشفرين، جلي ريماركي الا استعملتها كل نهار شفراني كيبداو يطيحوا. دونك كنستعملها مره ملي كترشق لي عليها وصافي. يعني الا بغيتو تاخذوها باغ كونطخ هادي ما كتعمل والو، هادي مزيان. يعني هادي عافاكم ما ديروهاش بزاف لان كتخرج على الشفرين كطيحوا. انsuite عندي هادي هي الماسكارا اللي كنستعمل دابا. هادي تسالات لي، وعندي وحده اخرى ديجا كنت شريت ان باكي فيه 2. واو جادور. ها هي ديال لوريال مزيونه بزاف حتى هي. عاود شوفوا لا بغوز ديالها، المهم دابا ما كتبانش هكا حيت ملونه، ولكن لا بغوز ديالها مزيونه، كتطلع، كتعطي الفوليوم، كتكبر العين. هذه حتى هي رجعت باغمي لي ماسكارا اللي مزيونين واللي زعما باغمي لي ماسكارا اللي جربتهم وعجبوني بزاف. هذه و انفان كاينه هذه ديال اللي قلت لكم جاتني في الباكي مع لو بارفي مع لو بارفان مع لو بارفان ديال بلاك اوبيوم. عرفتوا شنو هذه؟ حتى هي فيها الريحه ديال بلاك اوبيوم، كان كيحمقني نديرها. وعرفتوا شحال دوزت لي؟ واخا صغيره دوزت لي بزاف د الوقت، وكت هي كتكبر العين وكتطلع الشفرين وداكشي. دونك هذه الا مشيت لسيفورا ولقيتها في سايز كبيره غادي نشريها حيتاش مزيونه بزاف، زعما عجبتني. اي ندوز لكم لواحد الكارثه اللي هو هذا كحول ديال كلينيك غالي وحالته. هذا ملي كنديرو كيوصل لي الكحول حتى لهنا. ديجا بعدا تشوف واحد الحاجه، فوالا هو طاح. ها هو طاح، ما كانش كيبغي يطلع. المهم كارثه، كنجي نعملو كيطيح لي. هذا ما عجبنيش، غير خسرت فيه الفلوس، لا هو لا الماسكارا ديالو لا علاقه. دونك انا بور موا كلينيك غادي تبقى اون مارك ديال لي سوان، مي جونغ هادشي ديال المكياج جو ريكوموند با. انا بعدا موفيز اكسبيريونس مع هذا ومع الماسكارا، ما حملتهم ما قبلتهم بلا ما تضيعوا فلوسكم فيهم. اي انفان كاين هذا برونزر ديال اولا. هذا احسن برونزر جربت في حياتي، وقيلا ما عمري ما غادي نلقى شي برونزر بحالو. هذا الطوب واعر. نسيت نوريكم. عرفتوا شحال كيدوز الوقت؟ هو غالي بارابور زعما القياس ديالو غالي، بالحق راه كيدوز الوقت بزاف، كتنساو انكم تشريو برونزر. دونك هذا واش غادي نعاود نشريه؟ ديجا عاود شريته. انا نقول لكم واحد لاستوس، الا بغيتو تجربوا لي برودوي ديال بينيفيك،
شريوهم في لا بيريود ديال راس العام، كيكونوا دايرين لي باكي رخاصين بلي برودوي فول سايز، يعني لا طاي زعما الفورما الكبيره بدي بري تري انتريسون. انا في هادوك لي باك فين زعما فين جربت لي برودوي بينيفيت وبقيت كنشريهم، ودابا دائما كنشريهم في لي باك، ما كنشريش هذا بوحديتو، كنشري دائما لي باك كوم سا كيتقابلوا لي رخاص، وكنجرب بزاف ديال لي برودوي ديالهم. دونك فوالا هذا التوب وديجا عندي وغادي نعاود ديما نشري. دابا غادي ندوزو لا بارتي ديال الدار الا بغينا نقول بحال هكا. عندي جوج ديال معطر الجو ما لقيتش السميه ديال ايرويك. هادو باردون هادو احسن جوج جربتهم في داكشي كامل، دوزت على هادو كاملين ديال الورد ديال الفاني ديال ما عجبونيش. عجبني هذا بالغوزي دو برانطون فوالا، وهذا بالكوطون، ريحتهم خفيفه مزيونه ما كتعملش شي حرق الراس. انا عندي مشكل مع الروايح اللي في شكل سورتو لا فاني كدير لي الشقيقه. ما عرفتش اسكو جو سوي لا سول، جو نو كرو با. كتبوا لي في لي كومونتير شكون تا هو كتعمل له لا فاني يحرق الراس. مي هادو مزيونين وكيتباعوا في لي غون سورفاس، دائما كيكونوا بروموسيون، كيكونوا 30 درهم ولا بحال هكا، زعما ما كيكونوش غاليين بزاف وكيدوزو حتى هما. سينون هذا عندي هادو صابون اليدين، احسن صابون اليدين جربته، كان عندي منه ستوك ودابا قرب يتسالى لي وعاد غادي نخرج نقلب واش كاين هنايا في طنجه. هذا حتى هو ديال لا مارك ديري بلوس ديال ميركادونا، كيخرج هو مكتوبه فيه سو فورم دو موس، يعني كتخرج الرغوه كتحسوا به كيغسل لكم يدكم مزيان، والريحه ديالو كتحمق فيه الريحه ديال هادي شنو كيسموها ماشي سويهله، المهم ريحه هادي الريحه هادي ريحته غزاله، ودير غير ديك لو فيت ديال انه ديجا كتخرج رغوه، يعني كديروا الصابون بلا ما كتحتاجوا ديروا الماء، كترغويو يدكم طرطرا كتغسلوها وكيخلي اليدين رطبين ما كينشفهمش، غزال كيعمل شي 2 اورو. عرفتو الفقصه ملي تسالى لي انا غادي نخرج نقلب عليه واش كاين هنايا، جيسبر نجبرو. اونفا عندي هنايا لي لانجيت، هادو ماشي لي لانجيت فراس هادو ماشي لي لانجيت اللي كنستعمل ولدي، هادو لي لانجيت انا كنستعملهم دائما. كتلقاو عندي هادو حتى هما كنت كنشريهم من ميركادونا، كيتقاموا بشي 3 اورو، باكيه فيها 3 ولا 4. انا مثلا ملي كنكون كندير المكياج، ملي كنوسخ يدي ولا شي حاجه ما كيعجبنيش نمسح بكلينكس ولا هذيك، خصني لانجيت خصني يدي تفزك فهمتوني. دونك ديما كنستعمل لي لانجيت في اي حاجه. تقدر تبان لي شي حاجه طاحت نجبد لانجيت نمسحها، لانجيت ضروري خصو تكون عندي في صال دو بان اولا في لاكوافوز ديالي، ضروري ديما كنشري هادو. دابا ملي تسالاو كنشري اي وحدين، اي لانجيت بيبي لقيتهم زعما في السوق كنشريهم، ماشي ما عنديش اون مارك بريفيري. مي هادو قلت نوريهم لكم، الا لقيتوهم خذوا هادو باسكو مزيونين، وديجا انا كيعجبني لي لانجيت تكون فيهم هاد العيبه باش كومسا ما كيبردوش من الداخل، زعما ما كينشفوش. فوالا. واخيرا وليس اخيرا غادي نهضر لكم على واحد لا كاتيجوري ما عرفتش شنو نسميها كاتيجوري كوفيد 19. نوريكم اكثر جوج الحاجات استعملتهم في هاد لا بيريود. لا فيتامين سي، انا كناخذ هادي اللي اكروكي، يعني اللي كتعض، ما كنحمش لا فيتامين سي اللي كتذوب في الماء، جيم با. هادي فيها لو غو ديال لي فروي روج، وكتعملوها كتاكلوها بحال شي حلوه. دونك كانت كتعجبني، هذا كيتسالى لي وكنعاود نشريه. هادي هي لا فيتامين سي اللي كناخذ، اي لي بري ديالها 65 درهم من اي فارماسي، كيتباعوا في لي فارماسي هادو. اي هادو منقذي في الحياه، هاد لي لانجيت ديال الترا كومباكت، لانجيت انتي بكتيريان، كينفعوا في اي حاجه، سورتو الناس اللي غادي يفهموني، الناس اللي كيتقداو كيجيو كيعقموا داكشي اللي تقداو، كتنفع بزاف. دابا انا هذا ما بقاش كيخطاني من الدار، فيه الريحه ديال الحامض والنعناع، اون ميم طون انتي بكتيريان، كنمسحو به كلشي، اي حاجه كنخافوا انها لي بواني ديال الباب، اي حاجه. هذا عندنا واحد الباكي عندنا نحطو حدا الباب باش طريه كنعتقوا الموقف، وعندنا واحد في الكوزينه، عندنا واحد في الطوموبيل، عندي واحد في البيرو. المهم هذا فين ما كنلقاه كنشريه، راه ماشي غالي، وكنلقاه ديما في بيما ولا في كارفور ولا هادي
اون فوا كنلقاه كنشري لو ستوك حيتاش كينفع فهاد الظروف اللي كندوزوها. جربوه ردوا عليا الخبر. اون بليس فيه 100 لانجيطه دونك بارابور لو بري سي تري تري رونطابل. فوالا دابا غادي ندوز لكم لاخر كاتيجوري. خليت لكم الحاجه اللي مزيونه في الاخر. كاتيجوري بيبي. غنوريكم لي برودوي اللي ساليت الفراس. الوغ لو لينيمون اش غادي نقول لكم، احسن اختراع اخترعوه. شكرا اللي اخترع لو لينيمون، شكرا لابوغاتوار جيلبير. هذا احسن برودوي زعما يمكن لكم تشريوه لي بيبي ديالكم باش كتبدلوا لهم لاكوش. كتاخذوا قطن كاري هكا كديروا فيه شويه ديال لو لينيمون وكتمسحوا لهم. سي 1000 فوا احسن من لانجيت. اصلا لانجيت كتعمل لهم لي زيريتاسيون داكشي، ولي لانجيت ماشي مزيانين. انا هذا كنستعملو فاش بيان سور فاش كيدير بيبي، فاش كيدير كاكا فورسيمون كنغسلو له. ولكن قبل هذا توب. انا في الاول كنت شريت غير هذا ديال 480 ام، حتى قلت حتى نجربو نشوف واش غيعملوا شي رياكسيون، شي اريتاسيون ولا شي الرجي ولا شي حاجه. ساعه اون فوا عجبني فيه الويل دوليف، يعني بيو و ناتوريل و تو سكو فو فولي ا 100% غزال. اون فوا عجبني. دابا كنشري هذا ديال 1 لتر وكيدوز لي مده طويله. دابا راه يلاه تسالى لي هذا، وعاود شريت عاوتاني واحد اخر ديال 1 لتر، وعندي جوج صغيورين في الساك ديالو اللي كنخرجوا به. طب هذا ريان ادير، هذا غادي نشريه ونعاود نشريه. اي جو كونساي لي مامون انهم ياخذوا هذا، واللي عمرها ما جربته تجربوا ترد عليا الخبر. غزال. هذا لو بري ديالو 148 درهم اللي ديال 1 لتر. وهذا ما عرفتش ما لاصقش فيه البري، مي غادي يكون واحد 90 درهم 80 درهم بحال هكاك. مي خذوا اللي فيه 1 لتر كيتقام موان شير وكيطول. سينو عاوتاني عندي هنايا هاد لو ميسلير ديال تا ولدي كنستعملو لا سوليسيون. انا كنموت على بيوديرما. هادي ديال بيوديرما ابي سي ديرم، هادي لا غام اللي خاصه بلي بيبي. هذا حتى هو كتحتاج قطينه شويه ديال هاد لا سوليسيون، كتمسح له وجهو يدو سياج رجلو شنو ما بغيتو. هو سايس هذا اللي فيه 1 لتر وشريت واحد اخر تالمو عجبني. كينفع فريمون كينفع. وعندي واحد صغير عاوتاني حتى هو في الصاك ديالو. ملي كنكونوا خارجين خصني نمسح له، خصني ملي كتكونوا في شي دي سيتوياسيون ما عندكمش الماء، دونك هذا كيقضي الغرض وما كيدير لا الرجي لا حتى شي حاجه. الي توب. انسويت عندنا هنايا انسويت عندي هنايا شامبوان جيل دوش ديال ويليدا اولا فيليدا. هاد لا مارك هادي هي اكثر مارك بيو ناتوريل اللي لقيت بور لي بيبي. استعملتو له هذا من الاحسن. غادي تكونوا سمعتوا ولدي كيف لا فيديو، دونك حبست لا فيديو ومشيت. غنكملكم على هذا من الاحسن. هو اللي تبداو لي بيبي به، يعني من 0 موا حتى ل 6 موا ولا هكاك، عاد سويتشيو فيغ اون اوتر مارك. باغ اكزومبل انا بديت بهادي، ومن بعد دوزت دابا البيوديرما ابي سي دي. دونك هذا احسن واحد اللي تقدروا تستعملوه، اللي تري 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 كلين، اللي تستعملوه لي بيبي اللي يلاه تزادوا. كيدوز ايدغاتون، كيخلي الشعر رطيب، لابور تيتبا. ما عندي ما نقول، هذا توب زعما. جو ريكوموند بور لي نوفو ني، فهمتوا لي بيبي اللي يلاه تزادوا خذوا لهم هذا من الاحسن. حتى يوصل ديك 6 موا ولا 7 موا عاد دوزو اون اوتر مارك، لي كلوران، اورياج، بيوديرما. نتوما شنو بغيتو تاخذوا لهم، مي هذا جو ريكوموند ا 100%. دابا غادي ندوز لكم لي لانجيت. باش نشرح لكم، انا نورمالمون ما كنستعملش لي لانجيت، يعني ماشي دابا وساعه كندير لي لانجيت الفراس. كنستعمل لي لانجيت مثلا الا دار كاكا حاشاكم كنمسح له بلانجيت، عاد كنغسل له ابري. وما كنستعملش اي لانجيت، كنستعمل هادو اللي هما احسن. ماشي سولون موا، سولون فهمتي لي زيتود اللي تعملوا، هادو هما احسن لانجيت في العالم. اصلا مكتوبه فيهم لي لانجيت لي بلو بور او موند. هادو واتر وايب سميتهم، و كيفاش غادي نقول لكم من سميتهم باينه. عرفتو فازكين، عمري ما شفت دي لانجيت بحال هادو. يعني ملي شريت هادو بديت كنستعملو، عرفت ان لي لانجيت زعما اللي كنت كنستعمل انا ماشي ليلو، اللي كنت لي لانجيت اللي كنستعملوهم ناشفين
ناشفين عرفتو هادو شحال فازكين راه حتى كتجبدوهم فازكين طب هادو احسن لانجيتات استعملتهم الصراحه مالوغوزمون ما كاينينش في المغرب كاينين في امازون دونك الا كتعرفوا شي واحد في لوروب تعملوا بحالي شريوهم صيفطوهم من عنده هو يصيفطهم لكم ولا شي حاجه في لوروب ولا في لي زيتازوني ولا في كندا موجودين مي في المغرب مالوغوزمون ما كاينينش انا كناخذ منهم ستوك باش كيبقاو عندي وهادو نفعوني بزاف لا بيريود اللي خاتنت فيها فراس حيتاش سيتي انتردي نستعملو الماء ولا شي برودوي يعني ما كنت كنستعمل لا لي ليمون لا حتى شي حاجه جوست لي لانجيت كنعملو البوماده ديالو وكنسد لاكوش دونك هادو جو ريكوموند 100% سينو بور الناس ديال لاسبان كاينين هادو اللي نقدر نقول لكم الدوب ديال هادو ماشي بحالهم 100% مي حتى هادو فازكين هادو ديال دودود اكوا بور حتى هما ما لقيتهمش هنايا مالوغوزمون كنت شريت واحد الباكيه فيها 3 وتسالاو لي بقات لي وحده ولكن حتى هما مزيونين حتى هما فازين سينو عاوتاني في لي لانجيت مي هادو جوست بور لو فيزاج ولا اليدين ولا شي حاجه ملي كنكونوا خارجين دايره له هادو في الصاك ديالو ديال لا مارك افينو بيبي حتى هما خديتهم من لو سيت اي هيرب الا دخلتو قلبتو على هاد لا مارك الي توب بور لي بيبي بور لي غران فوالا دونك باش لقيتها في لو سيت خديتهم له عجبوني توا كيجيو فيها واحد 25 لانجيت غاديين غارات ما فيهم ني الكول ني بارفان ني حتى شي حاجه زعما اللي تقدر تضرهم وكما قلت لكم هادو جوست بور لو فيزاج اي لي مان فوالا دونك هادو اسكو غادي نعاود نشريهم وي ديجا خديت منهم وفاش نعاود ندير اون اوتر كوموند غادي ناخذهم فوالا اوفا تسالات لا فيديو جي لامبريسيون كي لا فيديو غادي تجي طويله بالحق ما عندي ما نعمل لكم تفرجوا فيها ديجا هاد النوع ديال لي فيديو افتقدناه زعما في يوتيوب وكنت ديما كنديرهم في لي ستوري في انستغرام وكنت كنشوف ان الناس زعما كيلقاو اقبال زوين هاد لي فيديو كلشي كيبغي يعرف لي برودوي واش مزيانين واش ماشي مزيانين باش ما فهمتي ما يمشيش يشريهم يتشمت واش سافو لو كو سورتو ملي كيكونوا دي برودوي غاليين ولا شي حاجه ما كنزعموش عليهم غير هكاك فوالا جي اسيي انني نشرح لكم كل حاجه زعما كل حاجه بالتفصيل علاش ما قديت الا عندكم دي كيسيون ولا شي حاجه خليهم لي في لي كومونتير اولا هضروا معايا في انستغرام لا خليه لكم هنايا زعما تسولوني على البري ولا منين تشري ولا هذا انا غادي نحاول نخلي لكم لي ليان ولي باج ديال هادشي كامل اللي قلت لكم في لا بار دانفو كوم تجيكم سهله وفوالا هادشي اللي كاين نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديده الا عجبتكم هاد لا فيديو ديروا لي لايك باش نعرف عجبتكم وتابوناو في ديك الزر الاحمر اللي فيه صابوني كليكيو عليه وكليكيو على لاكلوش اللي حداه كومسا ملي ندير شي فيديو طلع لكم نوتيفيكاسيون وتفرجوا فيها وتهلاو لي فراسكم نتلاقاو في لا بروشين فيديو ان شاء الله يلا باي باي